فيلمنا بيبدأ بطفل صغير اسمه أندي، واللي كان بيلعب بلعبته المفضلة اللي اسمها وودي، لحد ما مامته بتنادي عليه علشان يساعدها في تحضيرات حفلة عيد ميلاده. فأندي بيمشي وبيسيب وودي، وساعتها وودي بيتحرك وبنعرف إن هو عايش ومش لعبة. وكمان كل الألعاب بتبدأ إنها تتحرك، وبنعرف إن كل لعبة فيهم بتقدر تتحرك وبتتكلم، لكنهم بيمثلوا على الأطفال إنهم مجرد ألعاب. وبعد شوية وودي بيعمل اجتماع لكل الألعاب علشان يتكلم معاهم، وبيقول لهم إنهم لازم ياخدوا بالهم من بعض كويس علشان هم هيتنقلوا لبيت جديد، وكانوا خايفين ان هم يضيعوا من بعض. وبيعرفهم ان النهارده هيبقى عيد ميلاد أندي. فالالعاب كلها بتبدا تتضايق لانهم كانوا خايفين ان الهدايا اللي هتيجي لأندي يمكن يكون فيها العاب جديده، وساعتها أندي مش هيلعب بيهم تاني لانه هيبقى مشغول باللعب الجديده. فساعتها وودي بيقول لهم ان أندي هيفضل يحبهم ويلعب بيهم، بس هم بيقلقوا اكتر لما بيشوفوا اصحاب أندي وهم جايين وكان معاهم هدايا كتير. فودي بيطلب من اللعبه اللي على شكل جندي ان هو يروح هو والجنود اللي معاه علشان يشوفوا الهدايا دي فيها ايه. وفعلا بيروحوا وبياخدوا اللاسلكي معاهم وبيستخبوا علشان محدش يشوفهم. ووقتها بيشوفوا كل الهدايا وهي بتتفتح، فبيقولوا لودي ان كل الهدايا ما فيهاش العاب، فباقي الالعاب كلها بتطمن. لكن فجأة الام بتدي هديتها لأندي، وقبل ما وودي يعرف ايه اللي جوه الهدية الديناصور بيوقع اللاسلكي، وكل الالعاب وقتها بترجع لمكانها لما بيسمعوا صوت أندي طالع على السلم. وبيدخل أندي هو واصحابه الأوضة وهم مبسوطين، ووقتها بيرمي وودي من على السرير وبيحط مكانه اللعبة الجديدة. وبعد كده كلهم بيطلعوا من الأوضة، ولما وودي بيشوف اللعبة الجديدة بيلاقيها لعبة رائد فضاء، وبيظهر إن اللعبة دي بتتصرف على إنها رائد فضاء حقيقي في مهمة رسمية. وكان بيكلم الوكالة وبيقول لهم إن السفينة بتاعته اتعطلت وإن هو دلوقتي موجود على كوكب مجهول. وودي وقتها بيقرب منه وبيبدأ يرحب بيه وبيعرفه بنفسه، لكن رائد الفضاء بيبقى مشغول وبيحاول يضربه بالليزر اللي أصلا ما كانش شغال. وبعدها رائد الفضاء بيعرفه بنفسه وبيقول له إن هو اسمه باز يطير، وكمان بيقول له ان هو في مهمة رسمية علشان ينقذ المجرة. وبيظهر ان وودي ما بيبقاش فاهم هو يقصد ايه. ووقتها باقي الالعاب بتيجي وبتبدأ انها ترحب بباز، وبيتعرفوا كلهم على الازرار الكتيرة اللي موجودة عند باز، واللي كان كل واحد فيهم بيعمل حاجة مختلفة. ووقتها بيتريقوا على وودي لانه ما عندوش اي حاجة من الحاجات دي. وبعدها بيروح وودي وبيقول لباز ان هو اخد مكانه لانه كان لعبة أندي المفضلة. فباز بيقول له ان هو مش لعبة وان هو رائد فضاء حقيقي، وبيوري له الاجنحة بتاعته وبيقول له ان هو بيقدر يطير. فودي بيتحداه اذا كان بيعرف يطير اصلا، لكن بنشوف ان باز فعلا بينط من على السرير وهو بيقول الى اللانهائيه وما بعدها، وبيتزحلق وبيتعلق في اللعبه اللي في السقف. وبعد كده بيرجع للسرير من تاني. فودي بيقول له ان ده مش طيران وان اللي هو عمله ده اسمه وقوع بالشياكه. لكن كل الالعاب كانت فرحانه بباز وكانت مهتمه بيه جدا. وبعدها بيظهر وودي وهو بيكلم نفسه وبيقول ان هو لعبه أندي المفضله وعمر ما أندي هيستغنى عنه علشان لعبه رائد فضاء. لكن الايام بتعدي وأندي بيبقى مهتم جدا بباز، وكمان بيعلق صورته في كل مكان، وده بيخلي وودي يغير من باز اكتر. وفجأة بيسمعوا صوت غريب، ولما بيبصوا من الشباك بيشوفوا ولد صغير جارهم اسمه سيد، واللي كان بيعذب الالعاب بتاعته. ووقتها وودي بيقول لباز ان سيد دايما بيعذب الالعاب وان احسن حل ليهم انهم ينقلوا من البيت ده بعد يومين. وبعدها لما بيجي أندي وبيلعب بودي وباز بتيجي مامته وبتعرفه ان هو لازم يجهز علشان هيروحوا يتعشوا في مطعم بيتزا كبير، وبتقول له ان هو هياخد لعبة واحدة بس من اللي معاه. ولما وودي بيسمع الكلام ده بيفكر ازاي يتخلص من باز علشان يبقى هو اللي هيروح مع أندي. وبيستغل وودي ان باز بيساعد لعبة من الالعاب وبيحاول يوقعه ورا المكتب، لكن الخطة بتفشل ومجسم الكرة الارضية بيوقع باز بره البيت. وساعتها كل الالعاب بتبدأ تلوم وودي لان هو كان سبب اللي حصل ده. وودي كان بيحاول يشرح لهم ان هو ما كانش قاصد، بس مفيش حد فيهم بيصدقه وبيبدأوا يهاجموه. ولما أندي بيجي يدور على باز ما بيلاقيهوش، فساعتها بياخد وودي وبيروح يركب العربية. وساعتها بنشوف ان باز لسه عايش وبيقدر يلحق بالعربية قبل ما بتمشي. ولما بيوصلوا لمحطة البنزين أندي بينزل من العربية، ووقتها باز بيروح لوودي اللي بيفرح جدا لأنه لسه عايش وبيعتذر له عن اللي هو عمله. لكن باز بيهاجمه وبيطلعه من العربية والاتنين بيبدأوا يتخانقوا. وفجأة أندي ومامته بيرجعوا تاني للعربية وبيسيبوا وودي وباز في الشارع وبياخدوا بعضهم وبيمشوا. فودي بيتضايق جدا لأنه بقى ضايع ومش هيقدر يرجع للبيت مرة تانية. ووقتها بتعدي عربية كبيرة وبيستخبى وودي وباز تحتها علشان محدش يشوفهم. وبيروح وودي وبيلوم باز لأنه هو السبب في إنهم طلعوا من العربية. فباز بيتعصب عليه وبيقول له إن المجرة كلها في خطر بسببه، لأن في شخص معاه سلاح خطير جدا وممكن يدمر العالم لو هو ما وقفهوش. فودي بيزعق له وبيقول له إن هو مجرد لعبة أطفال مش رائد فضاء حقيقي. لكن باز ما بيهتمش بكلامه وبيسيبه وبيمشي. وبالصدفة بيشوف وودي عربية رايحة لنفس محل البيتزا اللي أندي فيه، فبيرجع لباز وبيقول له إن هو لقى مكوك هيوصلهم لوكالة
رحلات الفضاء. وفعلا باز بيقتنع بكلامه، وهو وودي بيروحوا يركبوا العربية وبيقدروا يدخلوا المكان وهم مستخبيين في علبة الأكل. وباز بينبهر جدا لأنه بيبقى فاكر إن هو في محطة فضاء، لكن المكان بيبقى مجرد صالة ألعاب. وبيقدر وودي إن هو يلمح أندي، وقبل ما يروح له باز بيركب في الصاروخ بتاع الألعاب. فبيقرر وودي يروح وراه، لأنه لو رجع من غير باز الألعاب مش هتصدقه. وودي بيدخل جوه الصاروخ وبيحاول يقنع باز إنهم يمشوا قبل ما حد يجي ياخدهم. وفعلا بيجي سيد الولد اللي بيعذب الألعاب، وبيحرك الخطاف وبياخد باز وكمان وودي معاه، وبيحركهم وبيحطهم في الشنطة بتاعته. وبيرجع بيته اللي هو جنب بيت أندي. ولما سيد بيدخل بيت بياخد اللعبة بتاعت أخته وبيجري وبيدخل أوضته وبيمثل إن هو دكتور وبيعمل عملية للعبة. ووقتها بيركب لها دماغ ديناصور وبيديها لأخته اللي بتخاف منها. ولما وودي بيشوفوا اللي حصل للعبة بيخافوا وبيترعبوا لا يحصل كده فيهم هم كمان. وبيروح وودي علشان يفتح الباب بس بيلاقيه مقفول. ووقتها بتيجي الألعاب اللي سيد مبوظها، فودي بيخاف من شكلها وبيبقى فاكر إنهم بياكلوا البلاستيك. وتاني يوم الصبح وودي وباز بيستغلوا إن باب الأوضة مفتوح، فبيحاولوا إنهم يهربوا بس هم بيلاقوا الكلب نايم على السلم. وودي وقتها بيطلع صوت بالغلط والكلب بيصحى، فبيجروا بسرعة وبيحاولوا يستخبوا منه. ولما الكلب بيمشي باز بيشوف إعلان في التلفزيون للألعاب اللي كانت شبهه، وبيفهم وقتها من الإعلان ده إن هو مجرد لعبة رائد فضاء وإن هو ما بيقدرش يطير. وبيزعل أكتر لما بيعرف إن في ألعاب كتير زيه في المحلات. ووقتها بيفتكر الكلام اللي وودي قاله له وبيفهم إن هو مجرد لعبة مش أكتر. فبيحاول يثبت لنفسه إن هو بيقدر يطير، بس كان كل مرة بيفشل وبيقع على السلم. ووقتها دراعه بيتكسر وبتيجي أخت سيد وبتاخده علشان تلعب بيه. وبعد كده وودي بيطلع من المكان اللي هو مستخبي فيه وبيبدأ يدور على باز، وبيلاقي إن أخت سيد بتلعب بيه مع العرايس بتاعتها وكانت ملبساه فستان. ولما البنت بتمشي وودي بيروح لباز وبيحاول يقنعه إن هو يرجع معاه البيت أندي، بس باز كان زعلان لأنه كان عارف حقيقته. فبتيجي فكرة لودي وبياخد باز وبيرجعوا لأوضة سيد، وبيفتح وودي الشباك وبينادي على أصحابه اللي بيفرحوا جدا لما بيشوفوه، وكمان بيرمي لهم حبل علشان يربطوه ويعدي من الناحية التانية. لكن الأستاذ بطاطس بيمنعهم وبيقول لهم إن وودي ده شرير لأن هو اللي خلص على باز، ولو رجع البيت مرة تانية هيتخلص منهم هم كمان. فودي بيقول لهم إن باز موجود معاه وعايش. ولما بيطلب وودي من باز إن هو يظهر للألعاب ما بيردش عليه أصلا، وده بيخلي الألعاب تفهم إن وودي بيكذب عليهم وبيرموا الحبل وبيسيبوه بيمشوا وبيقفلوا الشباك. وفجأة كل الألعاب بتاعت سيد بتتجمع حوالين باز، فودي بيفكر إنهم هياكلوه. ولما وودي بيحاول يساعده بيكتشف إنهم أخدوا دراع باز المكسور وكانوا بيصلحوه له. فبيفهم وودي إن الألعاب دي مش شريرة. ولما الألعاب بتسمع صوت سيد داخل الأوضة بتبدأ إنها تخاف وتستخبى. ووقتها وودي بيستخبى في سلة الغسيل، وباز كان رافض إن هو يتحرك من مكانه من كتر الاكتئاب اللي هو فيه. ووقتها سيد بيدخل الأوضة وكان معاه صاروخ ألعاب نارية كبير، وبيقول إن هو عايز يدمر لعبة، وكان بيحاول يدور على وودي علشان يربطه فيه بس هو ما بيلاقيهوش. فبيضطر إن هو ياخد باز ويربطه في الصاروخ، وكمان بيحط صندوق تقيل فوق السلة اللي وودي مستخبي فيها. وبيقرر وقتها إنه هيفرقع الصاروخ ده بكرة الصبح لأن الجو بره كان بدأ يمطر. ووقتها بيظبط المنبه علشان يقدر يصحى بدري. وبالليل وودي بيستغل الفرصة وبيحاول يطلع من السلة بس هو ما بيقدرش بسبب الصندوق اللي كان فوقه. فبيطلب من باز إن هو يساعده، لكن باز كان مكتئب وبيقول له إن هو مجرد لعبة ومش هيقدر يساعد حد لأنه ملهوش أي قيمة. فودي بيرد عليه وبيقول له إن كونه لعبة مسؤولة عن إسعاد طفل زي أندي ده أحسن بكتير من إنه يكون رائد فضاء حقيقي. وبيقول له كمان إن أندي بيحبه هو بالذات وشايفه أحسن لعبة لأن عنده أجنحة وليزر. وودي وقتها بيبدأ يتحسر على نفسه وبيطلب من باز إن هو ينقذ نفسه ويهرب، والكلام ده بيأثر في باز وبيخليه يستعيد ثقته بنفسه من تاني. وفعلا بيساعد وودي وبيزق الصندوق وبيطلعه من السلة. وفجأة المنبه بيرن وبيصحي سيد من النوم وبياخد باز وبيطلع بيه للجنينة علشان يفرقع الصاروخ. ولما وودي بيحاول يطلع وراه بيلاقي الكلب مستنيه عند الباب، فبيقفل الباب بسرعة وبينادي وودي على كل الألعاب علشان يساعدوه في إنهم ينقذوا باز. وفي الوقت ده أندي بيبقى حزين جدا وبياخد باقي الألعاب بتاعته في كرتونة لأنهم خلاص هيسيبوا البيت ويمشوا النهاردة. أما وودي فكان بيجمع كل الألعاب في الأوضة وبيعملوا خطة سريعة وذكية علشان ينقذوا باز. وساعتها كل الألعاب بتطلع من الباب وبيروح وودي للجنينة علشان يساعد باز. لكن سيد بيشوف وودي وبياخده وبيحط في إيده عود كبريت علشان يولع فيه، لكن فجأة وودي بيتكلم معاه وبيناديله باسمه. وسيد بيخاف جدا لما بيشوف اللعبة بتتكلم. وساعتها كل الألعاب بتبدأ تتحرك وبتحصل
بينتصر سيد اللي بيخاف وبيترعب جدا، ولما وودي بيلف راسه وبيتحرك في ايده بيقول له ما يبوظش الالعاب بعد كده لانهم بيشوفوا كل حاجه، وسيد بيترعب وبيجري وهو كان خايف، وبسرعه وودي بيفك الحبل عن باز وبياخدوا وبيجروا علشان يلحقوا اندي، لكنهم ما بيلحقوش العربيه اللي اندي ومامته راكبينها، بس بيقدروا يجروا ورا عربيه نقل العفش الكبيره اللي كانت ماشيه وراهم، وساعتها بيشوفهم الكلب بتاع سيد وبيبدا يجري وراهم في الشارع، وبيمسك الكلب في رجل وودي وهو كان بيحاول يتشعبط في العربيه النقل، لكن باز بيضحي بنفسه وبينقذه وبيرمي نفسه على الكلب، وودي بيدخل جوه عربيه العفش وبيبدا يدور وسط الكراتين بسرعه وبيصحي كل الالعاب علشان يساعدوه، وبياخد العربيه الصغيره اللي بالريموت كنترول وبيرميها في الشارع علشان يخليها تروح لباز وتنقذه من الكلب، وفعلا بتوصل العربيه لباز وبيركبها وبيقدر يهرب، بس باقي الالعاب جوه العربيه ما بيبقوش فاهمين ايه اللي بيحصل، وبيفتكروا ان وودي بيرمي الالعاب في الشارع علشان هو عايز يتخلص منهم، فبيبداوا انهم يهاجموه وبيرموه هو كمان بره العربيه، فودي بيقع في الشارع وبيركب مع باز على العربيه الصغيره وبيزودوا في السرعه علشان يلحقوا يرجعوا تاني للعربيه، ولما بتشوفهم الالعاب وهم راكبين مع بعض بيفهموا ان وودي ما كانش بيكذب عليهم وانهم ظلموه، وبيحاولوا يرموا لهم حبل علشان يقدروا يساعدوهم، لكن فجاه العربيه الصغيره الشحن بتاعها بيفصل وبتبدا انها تقف في نص الشارع، وعربيه العفش بتبدا تبعد عنهم، فودي وقتها بيفتكر عود الكبريت اللي كان موجود في جيبه فبيولعه علشان يشغل بيه الصاروخ الكبير اللي كان مربوط على ظهر باز، لكن وقتها بتعدي عربيه سريعه وبتطفي النار، فودي بيزعل جدا وبيفقد الامل لانه مش قادر يرجع لاندي تاني، بس بتجيله فكره وبيستغل الخوذه الزجاجيه بتاعت باز كعدسه مكبره مع اشعه الشمس، وبيقدر ان هو يولع الصاروخ من تاني، والصاروخ بيطير بهم بسرعه كبيره وبيعدوا من فوق الالعاب وبيدخلوا لعربيه العفش، ووقتها بيرموا الريموت كنترول جوه عربيه النقل وبيطير الصاروخ بوودي وباز لفوق خالص، وساعتها باز بيفرد جناحاته وبيتحرر من الصاروخ قبل ما ينفجر، وودي وقتها بيفرح جدا لانهم كانوا لسه عايشين، وكمان لان باز قدر يطير بجد في الهواء بجناحاته، وبيقول لباز ان ده مش طيران وان ده اسمه قعب الشياكه، وبينزلوا من السقف لجوه العربيه وبيستخبوا وقتها في الكرتونه اللي جنب اندي، ولما اندي بيفتح الكرتونه بيفرح جدا وما كانش مصدق نفسه لانه شاف وودي وباز مع بعض من تاني، وبتعدي سنه في البيت الجديد وبتبقى كل الالعاب فرحانه وبيتجمعوا يوم عيد ميلاد اندي من تاني، والمره دي كانوا كلهم متحمسين ومستنيين يعرفوا الالعاب الجديده اللي هتيجي لاندي في عيد ميلاده، وبكده الفيلم بتاعنا ده بيخلص لسهره النهارده، فلو عجبك الفيلم ما تنساش تظبطنا بلايك وكومنت وسبسكرايب، وبس كده اشوفكم على خير في سهره جديده من سهرات نوستالجيا، سلام.